Bonjour mes amis, salam alaikum. Je vous invite à vous abonner à ma chaîne YouTube Salah Salaba. Donc, afin de suivre des informations intéressantes, pertinentes et surtout critiques. Merci beaucoup. Bonsoir mes amis, salam alaikum. Donc nous sommes le 14 janvier 2022 et le journal d'Albert le soir d'Algérie, en grosse page, en première page, Mektoub, nouveau système de subvention. Dans l'attente du recensement des ayants droit. Donc, comme vous le savez tous, pour des considérations de justice sociale, تدعيم تاع المواد الغذائيه pour que غير الناس اللي محتاجين اللي يوليو يقدروا يشريوا كانوا يقدروا يشريوا الخبز ب 1000 فرنك ولا 1500 ولا حليب ب 2005 والزيت بالسومه تاعو. بصح هما السومه ريال اي بلو شير. الزيت ولا السكر ولا القهوه ولا الخبز مدعمين هذو. كل ما جاوش الدعم كلهم يسووا حتى 4000. الخبز باريزون 4500، الزيت طلع حتى 80000 ودوطا كاع يطلعوا. مي كوم الحكومه مدعمتها من نهار الاستقلال وهي مدعمه في لي برودوي هادو على هادوما. مي لحقنا الوقت وين الجزائريين طلع النيفو طلع. ناس قراو ولاو طبا دي بروفيسور ويا بوكو de commerçants, les hommes d'affaires وكاع يشريو في المواد هذو المدعمين بالسومه تاع اللي يشريها الزوالي. هي مليحه في المنطق مليحه. يولي الزوالي يستدير كي نحيو الدعم يولي الماركانتي ما يبروفيتيش على الدعم تاع الحكومه، يشري بالسومه ريال. والناس اللي كانوا يبروفيتيو من الدعم الحكومه تحوس تعطيهم منحه اون سوم دارجون، اون باي زياده، اون باي مازال ما كالكولاوهاش شحال مازال. وهكا تولي شغل كاينه العداله. باسكو الناس الكل يهضروا يقول لك الحليب تاع الساشي يشري فيه الزوالي ويشري فيه الماركانتي، الخبز يشري فيه الزوالي ويشري فيه الماركانتي، وليسونس يشري فيه الزوالي ويشري فيه اللي عنده لابورش. سي با نورمال الشعب يقول، وعنده الحق في هذا الشيء. مي المشكل مش نحو الدعم للناس اللي عندهم المدخول المليح. باسكو الدعم هذا يستقام للحكومة الجزائرية كل عام. سمعوا مليح، 17 مليار دولار، 17 مليار دولار رايحة في الدعم. الوغ كو لي رونطري تاع البترول وكذا يتور اوتور دو 38 حتى 42 مليار. شوفوا كيفاش الدراهم، شوفوا لو بورسونتاج تاع الدعم شحال. il est élevé 17 milliards de dollars في الدعم. et donc l'État, le président تبون وبكري كانت هذه ليدي. مي بريزون تبون حب يديرها في il la met en pratique
كاين. انايا درت ديجا اون فيديو وقلت باللي يا ولدي nous allons tomber dans un piège. راح نطيحوا كون يطبقوا هذه راح نطيحوا في فخ كبير اللي تسقى للجزائر اكثر من 17 مليار دولار. Pourquoi? Le président Tebboune au fait il a compris وهدرها dans une rencontre مع les journalistes. هدرها قال لك كانوا راح يطبقوها خلاص راح يبداو يطبقوها. الرئيس قال لهم لا ما عندناش ما عندناش المعلومات باش نخيروا شكون الزوالي اللي نعطيو له منحه. وهاي والله العقده، هاي هنا العقده. ودوك نشرح. دونك عاد تشوف dans l'attente du recensement des ayants droit. Donc il va y avoir le recensement des ayants droit. شكون les ayants droit، شكون اللي يدي وشكون اللي ما يديش، وشكون اللي زوالي وشكون اللي ما زواليش، اللي مو زوالي. و à partir de quel seuil نقولوا هذا زوالي، وشكون الزوالي في الجزائر وشكون مو الزوالي. وتوقع المشكل نهار يبداو الريسونسمون، نهار يبداو يماركيو، نهار باش يتفقوا يبداو يماركيو. دونك الناس لازم تروح تماركي ويديروا معاها ممكن يبتي طونكيت البحث، وكاع الشعب الجزائري يماركي، كاع الشعب. شكون اللي ما يقدروش يماركيو؟ غير اللي يخدموا في الاداره ولا يخدموا عند الناس ومديكلاريين، وقلال هذو قلال. الشعب الجزائري وكل اللي يخدم عند لي بريفي موش مديكلاري، دونك موش خدام. كاسكي وين راهي لا بروف باللي خدام؟ تروح لاكماس ما تلقاش، تروح لاكازموس ما تلقاش مديكلاري. يقول لك انا مانيش خدام، جو شومور عندي دروا ندي هذه. بصح هو هذا يقول لك جي ماركي يقول لك هو خدام. وين خدام؟ خدام عند البريفي موش مديكلاري، وخدام فونكسيون ليبرال وموش مديكلاري. وشكون هما لي فونكسيون ليبرال موش مديكلاري؟ هما لي ماسون، لي بانت، لي زيليكتريسيان، هادو اللي يخدموا الميكانيسيان، اللي يبيع السردين، اللي يبيع الحشاوش، اللي يبيع المطلوع، اللي يبيع هذا ماهوش خدامين وماهوش مديكلاريين. وخذوا دير تماركي يجيوك ويماركيو ويقول لك اعطيه. واش غتقول له؟ يقول لك خدام، يقول لك مانيش خدام وراني خدام. دونك لا يحكموا لنا السيستم تاع بكري هذاك اللي كان معمول به دوكا. روح جيب زوج شهود لاميري ويدير اتيستاسيون دو نون سالاري ويجيو يسنيو لك. الناس تسني لك، جيرانك صحابك، واحد كاين الناس اللي يقعدوا قدام لاميري يسنيو راك خالصين، عطيلو 50,000 ولا 100 يسني. شحال خطرة يجي ليا واحد يقول لي الحاج عطيني لاكارت باش كي تشهد معايا. نقول له نشهد. واش نشهد؟ يقول لي تشهد معايا انا ما نخدمش. نقول له انا على بالي انا راك تخدم ولا ماكش تخدم. باش تشوفوا يا الشعب الجزائري كومون فونكسيون هنا في الجزائر. زيد تلقى الناس قاعدين في قدام لاميري جاي يخرج ورقه، يروح لي واحد يا خو اسمح لي ما تعطيني كارطه تشهد معايا، يعطيلو ويروح يشهد. دونك لا نمشيو بهذه القاعده هذه، تجيب ورقه باش خدام دي مليون دالجيريين تجيبوها. فهمتوا؟ انني نهضر ونقول اتونسيون ماشي نديرو الغلطات. On n'a plus le droit de faire des erreurs en Algérie. On n'a plus le droit. On a fait trop d'erreurs
on n'a plus le droit de faire des erreurs. Avant de se lancer dans une opération qui m'a dit, même si elle est louable, on ne pourra pas la maîtriser. On n'a pas un recensement, des statistiques, on n'a pas un fichier de gens qui sont pauvres. À partir de quelle somme tu es pauvre? À partir de quelle somme tu n'es plus pauvre? نستهدر في القهاوي وفي الحمامات يقول لك الجزائري عنده زوج ولاد الدراري باش يعيش لازم له 10 مليون. بصح سو كان باز سي با دي زيتود ما عندناش حنايا عندنا لي انستيتيوشن تاع لي زيتود هادو مانيش عارف اسمهم يزيكزيست في ليطا الجزائري يخلصوا يدوا في دار مي ما داروا لنا اوكون ايتود sur la société algérienne. Mais qu'est-ce ولا peut-être عندهم les compétences mais ما يحبوش يخدموا وما كانش المعلومات لي ميري تاعنا ما يعرفوش يديروا ان تال recensement ولا ان تال suivi de la population pauvre ما عندهم ما يعرفوهاش. شكون اللي كاين لا ميري اللي يقدر يخدمها؟ شكون؟ Est-ce qu'il y a quelqu'un spécialiste dans les statistiques, dans l'étude de la société algérienne, dans la mairie? Mais qu'est-ce? Ils mettent la mairie, ils mettent l'excès de naissance, ils mettent la fiche familiale, voilà, ils ont le nombre de pauvres, la mairie, ils jouent les marqueurs, ils ont fait la bande. Ils disent, ils ont top. Oui, c'est pas ça, c'est pas vrai. الناس اللي في القفة تاع رمضان بالورقة هذه اللي قلت لكم عليها تجيب ورقة باللي راك زويني باش تلحق يعطوك قفة رمضان. دونك هذا البروجي هذا سي بروجي امبورطون. Il faut pas laisser les mairies يدخلوا في القضية هذه. Surtout pas ما تدخلش لا ميري في لافير هادي بور لو ريسونسمون تاع لي زيودر ما تدخلوا لا ميري تدخل لا ميري خلاص راح كلش. فو تروفي ان اوتر سيستيم. وانا قلت لكم باللي سي با بوسيبل كاع كل نهار يبدا الريسونسمون كاع يبداو يجيو يماركيو كاع يجيو لي ماسون لي بلومبي لي بانتر اللي يخدموا يبيعوا السردين اللي يبيعوا الحوت اللي يخدموا في لافيراي اللي يخدموا كاع يجيو يماركيو. سمعت قريت واحد المقال تاع ليبوك عندها بزاف باللي وقيلا 43 ولا 44% des travailleurs ne sont pas déclarés. ومنين جبتي هذا خدام هو يخدم شركة عند بريفي يخدم ولا عند الفلاح عند اكس ولا عند سورتو عند اللي يبنيو يخدموا دي ماسون دي زوفريي دي مانوفر يخدموا سي سون با ديكلاري بار لو باترون. فهمتكم علاش يتفاهموا مع المعلم يقول له شوف لا بار تاعي لا شارج باترونال اللي تخلص عليه يعطي هذه وما ديكلاريش. وخي شفنا وحنا اون نوبلي با شفنا في الاعوام اللي فاتوا كومبيان دو جون ماتوا سور لي شونتي ومن بعد باش يديكلاراها المعلم شي با كومون يزون ترافيكي باش يديكلاراها باش يديو يوحلوا في الحكومه مع الاولين زيتي با ديكلاري ابري يسون ديكلاري. Et tout ça est possible. Pourquoi? Parce que le ministère du Travail ne fait pas travailler les inspections du travail.
la véritable mission d'aller contrôler chaque chantier, chaque usine, chaque courrier. الخدامه ديالو يخدم تما وراه على اسكو ديكلاري ولا با ديكلاري يطيحوا عليهم دي فيزيت انوبيني والو ما يخدموش في لي انسبكسيون دي طرافاي ما يخدموش كون ما تجيش معلومه ويقول لهم روحوا تال يوزين ولا تال شونتي كونترول ما يروحوش قاعدين في لي بيرو عندهم لي زورديناتور وراهم كونيكتي ويشوفوا قاعدين. Donc j'en appelle au gouvernement pour qu'il fasse très attention. مش لعبة هذه، مش لعبة parce que le gouvernement يحصل حصلة اللي ما ينجمش من بعد يخرج منها. Il ne pourra plus faire marche arrière. Si يقول نمد دراهم للناس شهرية إضافية للناس زوالي c'est fini. Ça va lui coûter 2 fois 17 milliards de dollars. وشرح يديروها وتبقى لا فيديو هذه تبقى لي اونجستري ونعاودوا نجبدوها نهار يهضروا ويصرحوا يقول لكم في اون ايرور فوالا كومبيان نو كوت هاد لوبيراسيون تاع لي سوبفونسيون ديريكت. Il faut d'abord on laisse سنينا دوكا 60 ans حنا هكا. Il faut attendre encore باش كي نديرو des études sérieuses sur les ayants droit, les futurs ayants droit. شكون هو اللي يستاهل يدي المنحة هذه؟ شكون اللي ما يديهاش بصح سور لا باز ديليمون بروبون. كوا مش بالهضره اني مانيش خدام عندي 4 دراري مانيش نلحق اعطيني تاكلش هذا كاع الزيرو يخدم كاع اللي ما يخدمش يخدم حتى في الحمام كما قال ولد قدور كذا في الحبس قال لك اللي كيسني يهضر لي على لابورس دو بترول هكذا كياسين هم خدامين يخدم في النهار سي با وين يخدم ويزيد يجي العشيه الحمام يزني كيس. الله يعينه الله يعينه لا فيا لي شير الله يعينه بصح يفو با يزيدوا بار الحكومه تحلهم بال ويزيدوا يبروفيتيو. شاف جزائري راهو يبروفيتي بزاف على الحكومه بزاف الحكومه لي سوان السكنه بزاف. دونك ليطا دوا يتر الحكومه لازم يكونوا انتيليجون ويعرفوا باللي هاد الطريق هذه ما عندها وين تدي للخراب ولا حبوا دوكا لا الحكومه لا البريزيدون تبون il veut donner de l'argent comme ça jeter de l'argent comme ça على الناس اللي ما يستاهلوش هذيك يمد على روحه. il est président de la république et يدبر راسو يحب يمد كما يقولوا يبصق على روحه. mais si c'est une opération socio-économique non. Il faut faire une étude يبانوا الناس اللي يستاهلوا ومن بعد نمدوا لهم. هذيك ما كاينش مشكل. السلام عليكم ان شاء الله ربي يجيب الخير للبلاد.